انا اتفرجت على علي وانا عطشت حلوه. اي والله تعرفوا يا شباب، بس لو هيك زبط اموري شوي هيك تيسر امري، بدي اطلع هيك زياره سياحه على الامارات هيك شوي، اخذ فتله وارجع. اي والله يا رشيك، ان شاء الله بس تزبط اموري انا كمان نطلع سوا انا وانت سوا. يا ريت والله. ايوه اسال الله، اسال الله ايام زمان، اسال الله. لك انا لما كنت اروح بالتسعينات على الامارات كنت اقضيها اتصور على برج خليفه، ومن برج خليفه اروح على برج العرب اتسوح اتفتل وانا عم بتصور. ما عرفت محل اللي تصورت فيه. لما طلعت لفوق على برج خليفه لفوق، عفوا خربطنا، على برج الخليفه لفوق تصورت فوق، فوق برج خليفه وتحت وجنب متجنب كل شيء كان معبي البوم صور. انا انت يعني انا صور ما لعبت مثلا. ليش كنت عم تصور بالكاميرا ابو البيل ولا بالكاميرا ايش؟ باحدث كاميرات كان وقتها، احدث الكاميرات، الكاميرا الابيض والاسود ما هيك. هلا شوفوا كان بودي فاجيكم اياها، بس للاسف بال2000 انحرقت الكاميرا. على كل كانت ايام كثير بتجنن، ايام حلوه. اطلع من الامارات اروح على الصين، اقضيها تمشيات بشوارع الصين، ما عرفت محل اللي تصورت فيه بالصين، تصوير وتصوير. صورت على هي جسر تبعت الصين، عرفت هذا الدرج 100,000 درجه طلعت فيها للاخر، رقد رقد وانا بتصور، كل درجه صوره، كل درجه صوره، كل درجه صوره. اخ واخذت صوره مع العملاق الصيني. بتعرف تعرف احسن شيء شفته هنيك، احسن شيء شفته هنيك بالصين، العالم كلها مغمضه هيك وعم تمشي. تمنيت اشوف واحد مفتح عيونه وبمشي، كلهم مغمضين عم يمشي، شلون عم يمشي ما بعرف. انا الوحيد اللي مفتح هنيك. ما لنا عيون قلت لي ما هيك. انا دوما الله يا كلاب مسخر اخوات الله. ما احبك مسخر صح ولا كلهم مغمضين ويجي. حسبي الله ونعم الوكيل، الله يهديك ويصلحك يا ولد. نطلع الزراير ولا نطلع شو؟ لك اليوم معك كورونا هم جنبي بلاقيكم؟ لا لا هنا كورونا. اسلو حرارته بلكي ما يكون معه عن جد. لك طول بالك انا هذا الحكي بالتسعينات مو هلأ، هلأ وقت الكورونا التسعينات. تعال اكملكم اكملكم. لسا لما طلعت من الصين رحت على جيبوتي. لك لما طلعت من الصين رحت على جيبوتي. ابوك المنظر هنيك بيفرفح القلب. وين بنعش بنعش. جيبوتي ولو هنيك بجنب جيبوتي هنيك ولو جيبوتي ما عرفتها جيبوتي تدخل على الخريطة بين معك جيبوتي. المهم يعني المهم دخلت من جيبوتي، بعد ما طلعت من جيبوتي رحت على ايطاليا. المعكرونة بايطاليا غير شكل، غير شكل المعكرونة بايطاليا. لسه من ايطاليا طلعت لك على اسبانيا، وصلت على اسبانيا كان كلاسيكو ريال مدريد وبرشلونة. يا اخي غير شكل، غير شكل. كان في كلاسيكو ايامها ليه؟ اه كان في كلاسيكو ليه؟ كان شلون دخلت لجوا مسكوني المراكوني. وين بتعرف وين المراكوني؟ اول مقعد ميسي. لا لا مو جيم ميسي، جيم كريستيانو. لا لا ما في ميسي، ما في كريستيانو. اول مقعد بركض ما شفت الا المدرب تبع برشلونه صح لي تعبر جنبي الا بركض، لانه كنت بصيح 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 ميسي صح. ميسي ما قوى ترى ايش كان اسمه. المهم يعني ريفالدو، ما ريفالدو الشيء اللي كلها كانت كريستيانو. نزلت هيك لعنده وصرت اتقتل معه، اتحيت وضربت مسكت كل لاعب وخلطته كف. لسا الأحلى من هيك، تعرفوا مين كان بيرك جنبي؟ ميسي، ميسي كان بيرك جنبي. وبعد ما طلعت من إسبانيا رحت لك على نيويورك، ركبت لك على البطة وصرت أتفتل أتفتل بالبطة، أطالع بنت أوصله أرجع أنزل، أوصله أرجع أنزل. لا تفكروا كنت أشتغل بالتوصيلات، لا كنت مظبط بنات، كل بنت مظبطة هنيك غير شكل، غير شكل، غير شكل. كنت مظبط هنيك بنات. لسا من نيويورك طلعت لكم على جزيرة، ما بعرف ايش هي الجزيرة ايش اسمها، ما بعرف. أول مرة بحياتي مروا عليها، شو داير عالم وشو داير الدنيا، أول مرة بشوف هاي الجزيرة كلها العاب. خلص كوت باولو هيا نعملو، كلها العاب جعش، كلها العاب نارية، ما العاب نارية، كل يوم تسهر للصباح وبنات مليان وايش بدك أكل وشرب، كل عبوزة وبلاش. وأنا بركت لك هوني خلص كوت باولو بس بقى يا زلمة سرعتني. بابا كنت لأني كنت صادق، لأنه حبيت من قلبي لك. أوف من الحياة بس لك
سلامة قلبي من الهوف. اه عفوا قصدي سلامة قلبك. اشبك يا حبيبي اشبك؟ طلع سناخة. سناخة جبت شوي ليمون بالبرا طلع صار فوي مشان يروح السناخة. ابو عزام انا مو ناقصك ها، صاير سمك هاليومين ومتغداني لك. لا صاير كثير زنخ وبايخ ومايع، يعني هالفترة انت صاير كثير غليظ. ها ابو عزام انا مو فاضي لمسخرتك هلا، كل ما احكي لك كلمة جيت مسخرة يا زلمة. انت مش معقول. اه قلبي عم يدب دب ومن جنبي. قوم ناقصني غلاصتك انت لسه، ناقصني مسخرتك انا؟ هذا واحد ما يحكي لك شيء انت. يعني انتهى كل الحكي، يعني بقي بس البكي. الله قوم من هون، قوم قوم. لا مش بدك زنخ. كانت روحي كانت عمري كانت مشكيه، كل شي راح ترك جراح. صار لك عزيز انت. تفضل يا عمري يا قلبي يا روحي انت. طيب ما جفاف عاطفي مخربط؟ لا انا جاي اعوضك عن كل شيء، كل شيء، كل احساس يعني حسيته مش بحياتك. راح اضل طول العمر معك وجنبك واقف واشعرك بالحنان، خليك تشعر بالحنان وبالعاطفه وكل شيء حلو بحياتك. ايوه راح اعوضك على كل شيء بشع بحياتك قضيته. هات لو بدي الله على احساسك. الله الله كفو الاحساس، كفو كفو المشاعر. ليش كبيتها؟ عيفة عيفة. تفضل. شكرا. تفضل حبيبي. تفضل الله عمري. اي خلي يعرفون هيك محبة والفة بيناتنا يا عمري. انت قلت لي عمري؟ ايه وقلبي. والله لا طالع روحك، والله لا هزين لك عطاقك. خلي تعال هوني انا اهلي اخبارك يا والله. 打不打